لما قالوا لي إني مريضة خفت، سرحت، مش من الموت، من عمري يفوت. لما براجعه ألقى كله عدى سكوت. لما قالوا لي إني مريضة خفت أتعكز، ملقاش حتى كتف ساندني، ملقاش كلمة تخفف عني حمل هدمني. خفت ألاقي زرع العمر خلاص مش باقي، ولقيت نفسي وشرة عمري كله في لحظة بشوفه قدامي، وكأني معيشش بآلامي. كل آلام الدنيا تعدي إلا آلام الوحدة تهدي، وتفوت فيها الثانية سنين، وباقي العمر يعدي حنين لسنين فاتت. كنت بقول العمر طويل، لكن باتت ذكرى جميلة لعمر جميل. ده يا دوب لسه كنت بفكر امتى احقق حلم وادبر. حتى الشعر كتبته لنفسي، يا مكان نفسي كل كلامي للناس يوصل وانا بتحسر. عدى العمر خلاص مش باقي غير لحظات، وربع عمري عدى في صمت كله سكات. هاجي دلوقتي وافكر تاني بعد ما اوعد كل اسناني ازاي هبني وازاي اعمر. لا ده انا يا ابني بدات اتاثر، حكم السن خلاني انسى اللي كتبته. فين انا شلته؟ ده يا دوب لسه كان في ايديا، هكتب غيره لساني بحلم احيا في خيره. وطني لما قلت فيه اشعار وابيات، وفي احلامي كنت ببات. بكره هنكسر كل سكات، بكره نصحي في الاموات. بس ازاي؟ ده خلاص عمري عدى في بكره، وهو جه بكره ولقاني ذكرى، ويا ريت حتى الناس فاكراني. لكن هحلم اني شفيت من مرضي، هحلم اني هعيش على ارضي مش رح اخاف، ههزم مرضي مش رح اخاف، هحيا في بلدي مش رح اخاف، هكتب شعري مش رح اخاف، مش هستسلم. هفضل اعلم ان اليأس عمر ما ضاف مهما يقولوا اني مريضة.